السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاش الملك ولا عاش من خان الملك، وعاش البحارة ولا عاش من خان البحار. غندوي اليوم على هاد البحارة مساكن. اش من الدم لهاد البحارة، على هاد الرياس اللي كيديو 7 د البايات وكيكاليو 13 عام ولا 14 عام ملي دخل السر ديال المغرب 1998، كيكالي على 100 طن وكيلوح 60 طن وكيهز 30 طن. سنين هادشي، ماشي غير اليوم. لقى الشباك كبار، الشباك فيها 5 كيلومتر 4 كيلومتر، فين غادي؟ اش من الدم هاد البحار؟ الرئيس هو اللي كيجيب الجيفيني، الرئيس هو اللي كيكالي على الجيفيني كيرخي الحوت، ماشي ال patron ماشي الملايين. الرئيس هو اللي كيحمل المسؤولية، الرئيس هو اللي فشل الصناديق البلاستيكية الموحدة مشروع ملكي، الرئيس هو اللي صنف la licence، الرئيس هو اللي كيسني في la visite كيشد الخاوي، الرئيس هو اللي كتقيد عليه الخاوي. الدولة المغربية عطات الخاوي الرئيس سنا عليها، ماشي patron. يلا قول لي اش من هذا البحار؟ الرئيس هو اللي كيكالي على الجيفينو كيقول لي رخي، ها. واليوم البحار ما لقى ما ياكل. صافي كمل لكم الكذوب، كمل لكم سامهانين، لا الطلبة لا كلشي. واحد المدة كتقولوا راه الطلبة اللي كيجيبوا الحوت السحور، ها كتجيبوا 50 درهم في السوق الحد وكتبخروا باركو وكتحيدوا جوج بايات على ظهر البحري. سنين 30 عام وكتحيدوا جوج بايات على ظهر البحري. انتم راه كتجيبوها 50 درهم، ديك الساعة راه كاين الحوت كثير تبارك الله. ايوا اليوم فين هو ذاك الفقيه اليوم يجي؟ فين هو ذاك الفقيه اليوم يجي باش يجيب الحوت من البحر؟ صافي تقادر الكذوب، ها. واش نتوما فين ما لقيتو شي طريقه غتسرقوا البحر كتسرقوه. ديك الساعة كان الحوت كثير، الا جبتي الحوت كتقول ال patron راه الطالب اللي جاب الحوت ماشي انا. واليوم قول الطالب يجيبوا اليوم. اتقي الله يا عباد الله، اتقي الله، راك قتلتوا البحر. اليوم في حاليا كبايله رقيقه. هاد السيمان اللي فايت علاش جيبوا كبايله رقيقه؟ علاش دابا غير قولوا لي بالله عليكم ديك الانشوبه اللي كتقتلوا في اكادير، ها الانشوبه اللي كتقتلوا في اكادير عام هادي من الشهر واحد، الرقيقة الجيفيني كتخرجوا البحر في العشية مع المغرب، كتكاليو تهزوا الانشوبه رقيقه تلوحوها 60 طن، 100 باركو دي 60 طن راه 7000 طن. عاوتاني تكالي تهز رقيقه تلوحها، ها البيئة كدير واحد 10000 طن في الليلة ديال البيئة، عاد كتهز واحد 10 طن غليظة كتدخل المرسى، ولا تجيب كاع ديك الجيفيني تدخل المرسى بالليل تخوي، دير العساس على المندوب في الباب المرسى ديال اكادير، جاي المندوب رخي الحبل خرجوا. واش نتوما داخلين المرسى وفي الاخر سمعتوا المندوب كاين وتهربوا وتلوحوا الحوت فوق كازا؟ حنا بغينا وزارة الصيد البحري تاخذ معاكم الاجراءات، هذا مشكل ديال الانراج. ولكن الخوت فين غاديين بهذا الشيء؟ الصيد الساحلي كيلوح السردين، كيلوح الانشوبه الجيفيني، كيلوح كبايله كيقتل فيه، ال pélagique كيقتل في الاطوان، ال pélagique كاع كيقتل الشكامه، يقتل الدورادة، يقتل السيبيا. هاد الخطرة داروا السناسل، جاب لهم حسن الطلبي السناسل باش كيصيدوا السيبيا. ها هما la grosse pêche اليوم خرجوا ما لقاو والو، لا فزايز لا فكاره لا في الشكامه لا والو، الشكامه وتقول. ها الصيد الساحلي ما لقى والو، كيقاش 25 مليون في 10 ايام ودخل بها 21 مليون. و céphalopode كتقاشتي 10 مليون في 24 ساعة، هي كتطلع 6 مليون 5 مليون. ما تشوفوش عند جوج حبات ديال الدورادة اللي طلعوهم. ها واش عرفتوا اليوم فين غاديين؟ واش عرفتوا اليوم السرديله ما كايناش في المغرب؟ فين غاديين فين؟ ها راه نتوما اللي خرجتوا على الصيد الساحلي، نتوما اللي خرجتوا على السد ولا نشوبه. ها الانشوبه كتجيبوها 4 شهور هادي، علاش كتمشي للكوانو كديوها ب 30 درهم 40 درهم للصندوق؟ راه درهم الكيلو هذيك. علاش كتمشي للكوانو؟ ها الحوت قلنا كاين، علاش الانشوبه غتمشي للكوانو؟ علاش غتمشي للكوانو؟ علاش؟ هذا السؤال بغيتو من المدام فيكيكي، علاش هاد الانشوبه كتمشي للكوانو؟ فين كاين الخلل؟ كاين الانشوبه مطلوبه على برا ومطلوبه ما كاينه كاع في العالم. فين هي الانشوبه؟ كاينه غير تما وكاينه في البرازيل وامريكا اللاتينية. فاش كاينه؟ ها فين مشات؟ فين هي؟ يلا ها الحوت كاين، ها الحوت السلطان هاد الايامات اللي فايت كيمشي لكوانو ديال العيون، كيمشي لكوانو الداخلة، كيمشي لكوانو ال pélagique 100% كيمشي لكوانو. واش هذه هي استراتيجية اليونتيس؟ حنا كنحملوا المسؤولية لوزارة الصيد البحري. خص الوزارة تستقل صافي، تبع وزارة الداخلية، لحقاش فاشلة لا في المخطط الاخضر لا في المخطط الازرق. اليوم ولو سردينه كاينه في المغرب، ولو سردينه كاينه في المغرب، ماشي حشومه عليكم. خرجتوا على 2000 كاميو دابا ديال ال transport ديال الحوت في المغرب، ولا 2500 واقفين تشردوا. البحارة تشردوا، تشردتوا كلشي. البركوات كانوا داروا مليار، مليار و200، دابا طايحين 600 700، كلشي طايح بسببكم انتم اللي قتلتوا، اللي كنتو كتقتلوا الجيفيلي. وخصني نقصوا لكم من الشباك، خص ديروا اعاده النظر، توقفوا، راه باقي الان كتقتلوا في الجيفيلي. عاش الملك ولا عاش من خان الملك، وعاش البحارة ولا عاش من خان البحار. وشكرا.